السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف راكم إخواني الكرام؟ إن شاء الله اليوم سنتطرق للدرس الخامس من دورة دروس تعلم الرسم الصناعي أو الديسان اندستريال تحت عنوان لي فيو بارتيكوليير. باش ما نطولش ندوزو للشرح. دونك لي فيو بارتيكوليير علاش سميناهم لي فيو بارتيكوليير؟ يعني حالات خاصة، يعني ما كنطبقوش فيها لي نورم أو لا كونفونسيون، يعني الاتفاق العالمي حول القوانين التي تنظم الرسم الصناعي، يعني les normes du dessin industriel ou bien la convention du dessin industriel. Donc عندنا في هذا لو ديسان هذا عندنا لا فيو دو فاس، قلنا لا فيو دو دروات رسمناها ادروات. نورمالمون حنا كنتبعو لا نورماليزاسيون اوروبيان، نورمالمون هاد لا فيو خصنا نرسموها اغوش وهاد لا فيو خصنا نرسموها ادروات. دونك دائما فين ما شفنا الاتجاه اللي كنشوفو فيه كنرسموه العكس ديالو. درنا لا فيو دو دروات كنرسموها اغوش، وشفنا لا فيو دو غوش كنرسموها ادروات. هنا خليناهم كل واحد في بلاصتو. علاش؟ باش الديسان ديالنا ما يعمرش بزاف، يبقى المظهر ديالو جيد. دونك il suffit اننا كنديرو اون فلاش. دونك هاد لا فيو سي درنا لا فليش هنا سي، دونك هي هاد لو ديسان. وهاد لا فيو بي درنا لها الديسان ديالها مقابل معها بواحد لانكلينيزون، واحد لاكس بيربونديكولير، ورسمنا لا فيو ديالنا. هادي سكون ابل لا ميثود دي فليش روبيري. ça veut dire هاد لا فليش هادي تعطينا لو روبير. دونك هذا هو لو روبير. دونك هنا هاد لا فليش سي كتعطينا لو روبير، يعني لا بياس شفناها من هنا. يعني سي هي هاد الديسان هذا. بالنسبه لبي وهي هادي سكون ابل اون بريد، هاد لا بريد هادي. دونك ننتقلو لوطخ فيو اوكسيليير. علاش سمات فيو اوكسيليير؟ يعني في بعض الاشكال الهندسيه تكون صعيبه لينا، ما كيكونش واضح الديسان ديالنا، لو بلون ديالنا ما تيكونش واضح مزيان. دونك شنو كنديرو لا سامبليفيكاسيون du tracé. كان هاد لو تراسي هاد لو ديسان هذا كنسامبليفيو. شنو المعنى نسامبليفيو؟ لا سامبليفيكاسيون ça veut dire نقدروا نرسمو فيو اونتيير، لا فيو كامله، نقدروا نرسمو اون فيو بارسيال غير جزء، نقدروا نرسمو دومي فيو يعني نص ديال لا فيو. دونك ناخذوا هاد ليكزامبل هذا. دونك حنا هاد لا فيو هادي شنو درنا؟ لا فلاش ا، يعني كنشوفو من هاد الجهه، هذا هو الشكل ا. دونك كي شوفنا من هاد الجهه، دونك هاد لا بياس هادي درنا هاد لا فيو من هنا. دونك سي اون فيو اللي ما كاملاش ولكن كتبين لنا الشكل ديالنا. دونك ننتقلوا لدوطخ فيو بارسيال. باينه من الاسم ديالها فيو بارسيال، جاينا اون بارتي. ça veut dire لو ديسان ديالنا كناخدو منو غير جزء باش نفهمو الديسان، يعني الجزء الاخر باين، يعني ما عندناش الغرض به. دونك الديسان لحد الجزء هذا ديجا كنفهموه. دونك تنليميتيو هاد الديسان هذا بان تري فان رقيق، يعني اون زيغزاغ. دونك اون زيغزاغ. دونك لا بياس ديجا كنفهمو من هاد لا بياس بان ديجا راه مازال طويله لهاد الجهه ومازال طويله ادروات اي اغوش. دونك ولكن ديجا لا بياس ديالنا ما فيها حتى شي حاجه اكسبسيونيل، يعني قطعنا من هنا لا بياس دايره غير لا كونتينيتي هنا. دونك لا بياس غادا طويله وصافي. دونك فيو انتررومبو، من الاسم ديالها شنو هي انتررومبو؟ يعني قطعناها، مقطعه. علاش قطعناها؟ ليكزامبل باين. دونك سوبوزون ان هاد البياسه لا لونغور ديالها طويل بزاف، ميل. نجيو لهنا، حنا كنشدو لا بياس ديالنا تنقطعوها من هنا وتنصغرو هاد الشكل، بحال خدينا اون بارتي من هاد لو ديسان هذا، بحال خدينا واحد لا بارتي بحال هي هادي وحيدناها. يعني الديسان ديالنا دايما تيبقى باين. هاد لا بارتي هادي حيدناها، هي هاد لا بارتي اللي هنا حيدناها. دونك ننتقلو ا نوتخ ديابو. دونك لا بياس سيميتريك باينه من الاسم ديالها سيميتريك. شنو هي لا سيميتري؟ يعني الشكل عنده اون سيميتري بارابور ان اكس. شنو هو لاكس؟ هو هذا هو لاكس. دونك هاد لا بارتي اللي كاين هنا هو اللي كاين لهنا.
دونك باش ما نرسموش الشكل كامل نقدروا نرسمو غير جزء منه، ولكن خصنا هاد لاكس هذا كنديرو فيه هاد جوج ديال لي تري، سا فو تساوي ايغال. تنعرفوا بان لا بيس الي سيميتريك، يعني هاد لا بارتي اللي هنا هي لا بارتي اللي كاينه من هاد الجهه هادي. دونك سي باغاي بحال بحال. هاد لا بارتي هي هاد لا بارتي ديجا. دونك باش ما نرسموش كلشي كنرسمو هذا الربع، هاد الجزء هذا من الديسان. ندوزو للديابو اخر. دونك لو ديتاي باين من الاسم ديالو فيو دو ديتاي. في بعض الحالات من هاد لا بياس هادي هاد ديتاي ا تنكبروه، نديرو له اليشيل لو دوبل ديالو، تنديرو 2/1 ولا 5/1 ولا 10/1، يعني كنكبرو 2 المرات ولا 5 المرات ولا 10 المرات كبير. علاش؟ بور لا فابريكاسيون، باش يبان لنا. بس هاد لابارتي ما فهمناهاش. دونك هنا دي سامبول اللي خصنا نرسموهم باش ما يعمرناش الديسان. هنا كنمشيو للديتاي وعاد كنرسمو لي ديتاي، دي ديتاي نقدروا نحتاجوهم في لا فابريكاسيون. هنا باغ اكزومبل هاد ليكزومبل هذا هو لا سودور، هادي لا غورج 4، سا فو لا سودور ديالنا غادي تكون هنا لا سودور، غتكون هنا لا سودور. شنو هي لا غورج 4؟ يعني هاد لا بارتي هادي وهاد لا بارتي هادي كتساوي 4 مليمتر، يعني لا غورج سودور ديالنا كيديروا واحد لونغل دو هنا 4 مليمتر. دونك وسوداج دونغل. دونك وهاد لو سيركل هنا هي لو كونتور، يعني البياسه كامله دايره فيها لا سودور في لي بور ديالها كاملين. دونك هادشي علاش كنستعملو لو ديسان دو ديتاي. وبهذا نكونوا كنتهينا من الدرس اليوم اللي هو لي فيو بارتيكوليير، باين من الاسم ديالو يعني حالات الخاصه في الديسان اندستريال، يعني اللي ما كتخضعش للقوانين ديال الديسان اندستريال، ما كتخضعش لي نورم، ما كتخضعش لا كونفونسيون. ولا اللقاء في الحلقه المقبله ان شاء الله.